أهلا بكم أعزائي وعزيزاتي. مع نهاية الشهر طبعا لاحظت أن أغلبية الناس ماشيين في الشارع بحال Walking Dead، طبعا شوية ديال ال tension وشوية ديال الكسل اللي رجع too much. ويا ربي الحبيب ديما عندهم واحد الجملة، ايوا هاد العيد ما بغاش يجي. اسيادنا العيد ديما كيجي في بلاصتو، ونهار اللي غادي يقولوا لك غدا العيد غادي تقول والله ما حسينا به. اقطع الحس، حسن لك الكديدي بقطع الحس. المهم مبروك العيد مقدما، لاني غادي نسافر ندوزو في كازا. ايوا نوصيكم النهار الاول وجدوا واحد ديطول، لانك غادي تبوس وتباس حتى يطيبوا لك الحناك، وما تشربوش اتاي بزاف لانكم النهار كامل غادي تشربوا فيه. حاولوا على المعدة ديالكم وبلاش ديروا فيها موحشين الماكلة، لانكم الشهر كامل وانتم كتكونسوميو. ايوا سيدي الحمد لله ان الوالدة والمدام باقين بالروح وبصحيحتهم. ايوا جيبوا لهم شي cadeau معتبر، والايام د العيد فششوهم شوية لانهم صراحة تيستحقوا. اذا تبتي في رمضان وكنتي كتصلي ماشي ضروري تقطع، ايوا برك الارض برك. واللي تعلم شي قيمة جميلة في رمضان يا ريت يحافظ عليها طول العام، واللي كان كيصدق ويعاون الناس اللي محتاجه فهاد الناس كاينه طول العام ما تقطعاتش. صراحة غادي نتوحشكم بزاف وما سخيتش بيكم. يلا بسلامه عليكم ودمتم في امان الله.